كاين واحد المثل كنقولوه الا جات من عند الله مرحبا بها، وإلا جات من عند العبد لا سماحه. ولكن كاينين شي عيالات كيخليو كلشي وكيركزوا لي على ديك الا جات من عند العبد، وكيوليو يجريو ويتجاراو عند الفقي والشوافات حتى كيوليو كيامنوا بهم اكثر من ايمانهم باللي خلقهم. قضيه اليوم فيها عبره كبيره، سمعوها وديروا الحيطه والحذر من شلا امور، وفي اخر القضيه غنقول لكم شنو هي هاد الامور. وقبل ما نبدا القضيه كيف العاده كنسلم عليكم جميعا وكنرحب بكم كذلك جميعا بدون استثناء. اللي كتسمع كلامي راه كنقول لك اختي ولا مهمتي مرحبا بك والف مرحبا. كنتمنى انكم تكونوا كدوزوا معايا وقيت زويون وانا مونساكم في كوزينتكم في شغالكم، وكذلك تكونوا كتاخذوا العبر وكتسمعوا القصص هاد القصص ديال الحياه باش تاخذوا منهم الحيطه وتستافدوا مزيان مزيان مزيان. كنتمنى ما تبخلوش عليا بلايكاتكم بتشجيعاتكم لهلا خطيكم، انا عارفاكم كديروا الخير، الله يحفظكم والله يطور بعمركم. شكرا لكم. اللي صادف قناتي لاول مره ما يترددش بالانضمام لقناتنا باش نوليو عائله كبيره، عائله سحر الثانيه. مرحبا والسلف مرحبا بخوتي الكرام. قضيتنا غادي نبداوها ان شاء الله مع واحد العائله اللي مكونه من وثلاثه ديال البنات، اما الاب متوفي الله يرحمه. هادوك ثلاثه ديال البنات منهم جوج بنات مزوجات ووحده مازال. وسبحان الله هاد البنات اللي مزوجين الصغيره فيهم اللي عندها 20 عام مزوجه، واللي تابعه عندها 22 عام مزوجه، اما البنت الثالثه واللي هي عندها 27 عام يعني الكبيره فيهم باقا بلا زواج، واللي سميتها صباح وكانت زوينه بزاف بزاف. صباح ما كتقرا ما والو، غير جالسه في الدار ومسكينه بحال بدا كيدخلها الاكتئاب. كتشوف بان بنات العائله كلهم تزوجوا، بنات خوالاتها، بنات خالها، بنات العم، خواتاتها اللي صغر منها، وهي مازال باقي ما جابش ليها ربي سعدها. ولا يخفاكم القيل والقال اللي كيبقى يتسمع من العائله ولا من الجيران ولا من الصحاب، ضروري كيسمعوها شي هضره اللي ما كتعجبش. هي ولات مكتئبه كي قلت لكم، داخله سوق راسها، ما بقات كتبغي تهضر مع حد، ما بقاتش اجتماعيه، ولات منعزله، باغا تبقى غير بوحدها. هنايا الجيران ديال الام ديالها، حيت هما هنا نسيت ما قلت لكمش بانهم ساكنين في واحد الفيلاج، وهذا الفيلاج كتعرفوا العروبيات كيكون فيهم فيلاج صغير بحال هكذاك. الجيران اللي كيكونوا بحال دابا هكا الناس شعبيين كيعرفوا بعضياتهم، هاد الجيران اقترحوا على الام ديالها انها علاش ما تديهاش لعند الفقي سلام. شكون هاد الفقي سلام؟ هذا واحد الفقي اللي عاد مؤخرا جا بان في الدوار، بعيدش عليهم بزاف وما معروفش بزاف لانه يلاه جا جديد. ولكن قالت ليها راه دقته ما كتنوضش الغبره، راه تبارك الله كيجيو عنده الناس وحاجته يعني اللي يطلبوها كيقضيوها لهم، كيشافي الناس، كيزوج البنات اللي باقيين بلا زواج. قالت له علاش ما تجربيش حظك ودي بنتك عنده؟ الام ما عندهاش مشكل، قالت نديها علاش لا. مشات تشاورات مع بنتها صباح ما بغاتش، يعني الدريه واعيه وبنت الوقت، قالت ليها انا ما كنامنش بهذا التخربيق هذا وما كنامنش بالفقهه، وبلا ما نمشيو وبلا ما نصدعوا راسنا، راه غير نصابه، راه غير هادي. ولكن الام بقات عليها كتضغط عليها، شنو غادي تخسري، نجربوا حظنا، اما احسن هكا ولا هكا، جالسه باقا يعني بلا زواج وهذه مو بقات كتضغط عليها. وفي الاخير صباح رضخات الامر وتبعات طريق ما وقالت ليها واخا. مشاو لعند هذا الفقي، اول ما دخلوا لقاو الدنيا شويه عامره عنده، بقاو كيتسناو حتى جات نوبتهم. دخلوا لعنده وهو يقول لهم، قال لهم انا دابا صافي عييت ساليت، خليوها المره اخرى. وقال لامها من الاحسن ومن الافضل بقاي تجيبي لي بنتك من 6 العشيه اللور، راه قبل كتكون عندي الدنيا يعني البروغرام عندي عامر، بقاي تجيبيها لي من بعد. قال لها دابا حتى الغدا ان شاء الله، ومور 6 ديال العشيه رجعي عندي انت وبنتك. هذاك الشيء اللي طرا. بقاو كيتسناو لغدا، فاتت 6 ديال العشيه وهي تمشي هي وبنتها. داتها دخلوا عند الفقيه، السلام عليكم. عليكم السلام. جلست البنت، عاودوا لي شنو كاين، شد هو يدي حطها لها على راسها، بقى تيعزم وتيقرا شي تخربيق داكشي ديالهم، تيقرا تيتمتم فمو ما كتعرفوا شنو كيقول. ملي سالا قال الام بنتك حالتها صعيبه، قال بنتك عندها الجيل العاشق، وهذا الجيل العاشق راه ماشي بسهوله باش كيبغي يزول، راه هو اللي كيمنع عليها هكا الزواج، راه حتى كيكون الراجل جاي
وهو اللي كيمنعو ولا كيوقع ليه شي حاجه باش ما كيتليش جاي. قال ليها راه صعيب باش كيتحيد، بنتك محتاجه الحصاص. قالت له الام اللي درتيه الله يصلح انا معاك. قال ليها راه خص كل نهار تبقاي تجيبيها ليا مور 6 وان شاء الله راه غتولي بخير. فعلا كل نهار كتمشي هي وبنتها مور 6 ديال العشيه لعندك الفقي، كذلك تيعزم عليها، تيعطيها شي بخور تبخر بهم، تيرش عليها شي ماء مقري، والمهم داك التخربيق دوك الطقوس ديال الفقهه والشوافه. داز شي 3 ولا 4 ديال الحصص اللي وصلوا معاه دابا. واحد النهار هما جالسين في الدار حتى كيسمعوا الدقان في الباب. ملي مشاو يحلوا لقاو واحد الراجل. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون انت سيدي؟ قال لهم انا طالب راغب في بنتكم، رانا شفتها غير صدفه دايزه في الفيلاج وعجباتني وتبعتها وعرفتها فين تسكن، وانا راه سولت عليها والكل شكرها ليا، قال لي بانها بنت الناس وبنت داخله سوق راسها بالدارهم مربيه متخلقه، وانا ما غنلقاش احسن منكم الا قبلتوا عليا. الام بقات غير حله فمها، قالت بركاتك يا الفقي. قالت الفقي فعلا العيالات ديال الدرب قالوا لي راه فعلا ضربتو ما كتنوضش الغبره، راه عندهم الصح. والله ليلى فقي ما عندي ما نقول. البنت فرحات، قالت اخيرا جا سعدي. دخل السيد، بقاو جالسين حطوا اتاي، حطوا داكشي اللي قسم الله، بقاو كيدويو مع بعضياتهم. قال لهم شوفوا انا راه جيتكم المعقول، دابا راه جيت بوحدي غير باش ندوي معاكم، ولكن من هنا اسبوع غادي نمشي دابا غنجيب والديا ونجيو نديرو داكشي رسمي وما يكون غير الخير ان شاء الله. قالوا عليه ان شاء الله. السيد مشى في حالته والام والبنت طاروا السما فرحانين، وقالت اخيرا بنتي سعدها جا عندها. بقاو كيتسناو داك الاسبوع، اليوم غدا حتى وصل الاسبوع النهار اللي محدد معاهم. السيد ما جاش، بقاو كيتسناو لغدا، السيد كذلك ما بانش. بقاو في اسبوعين 3 4، المهم السيد مشى ما رجعش. هنايا البنت بقى فيها الحال شي شويه، ولكن قالت ماشي مشكل، هي امها قالوا ماشي مشكل، هذه فال خير وبدايه خير ان شاء الله، وكما جا هذا باقي غادي يجيب الاخرين. راه 27 عام راه ماشي كاع قطعت الياس وكبرات، راه باقي الخير جاي لقدام. صافي بقى الوضع على ما هو عليه. وواحد العشيه في يامه الله امها كدوي مع واحد صاحبتها من الجيران، وهي تقول ليها اجي راه كاينه واحد الفيلا اللي تبارك الله قداش كبيره وغزاله وفاخره، والناس لاباس عليهم، راهم طالبين شي وحده تخدم عندهم. وانا فكرت في بنتك اول ما قالتها ليا، رانا قلت لها كاينه واحد البنت راه معقوله ودرويشه وبنت دارهم وباغا تخدم. قالت لها شنو بان لك دابا؟ قولي هاد الصباح وديكم من عند هاد السيده تشوفوها، اولا كان فيها الخير اللهم يسر. ام صباح قالتها ليها، قالت لها ماشي عيب، انا غير قاعده اللهم نخرج ونبقى هكا احسن ما نبقى قاعده في الدار ونمشي نخدم على راسي. فعلا مشاو لعند مولات الفيلا. السلام عليكم. عليكم السلام. انا اللي جيت نخدم. ديك السيده شافت صباح طيستاتها عجباتها، قالت ليها صافي ان شاء الله تبداي الخدمه معايا. صباح فعلا بدات معاهم الخدمه في ديك الفيلا، وهاد الفيلا يعني فيها غير مولات الدار وراجلها، وعندها بنت وحده اللي عندها 16 عام كتقرا في الثانوي. وشنو لاحظت صباح؟ لاحظت بان هاد البنت واحد البنت اللي ما كتخرجش من بيتها، ديما تقريبا ضربت معاهم شي شهر ونص وهي في الفيلا، وما عمرها شافت بنتها خارجه من بيتها. يعني تشوفها هكا خارجه ولا كتاكل معاهم ولا تنوض الصباح تفطر معاهم ولا كتهضر معاهم ولا خارجه غدا المدرسه ولا لا، البنت غير ناعسه في ناموسيتها، ما كتكلم ما كتهضر ما كدوي، ما كتهز حتى التليفون هو الاخر، ما خاطه ناعسه مغطيه بالكاشه وكتشوف غير في واحد الحيط، ما كتهضرش نهائيا. هي استغربات، مشات سولات امها، قالت لها سمحي لي لاله الا دخلت بغيت نسولك واحد السؤال. مال بنتك؟ شفتها انا دابا شهر ونص وانا معاكم ما عمري شفتها يعني خارجه هكا في الفيلا، وتبارك الله الفيلا كبيره بالجرده يجري فيها الخيل بلا بيسين، ما مخصوصه الفيلا من حتى شي حاجه، ولكن البنت قلت لكم ما كتفوتش العتبه ديال باب بيتها. قالت لها اش غادي نقول لك بنتي صباح، راه كنقولوا، قالت لها الا من عند الله مرحبا بها، والا من عند العبد لا سمح لي الى يوم الدين. بنتي كانت كي النواره وكي الورده، وإلا هي عين الله اعلم. قالت ولكن هذه الشهرين دابا ولا علينا 3 شهور وهي في ديك الحاله اللي شفتيها، ما كتدوي معايا، ما كتخرج، ما كتهضر، كنجيب ليها الماكله حتى لعندها
كان عيان بزز عليها تاكل، كنخليها ليها تما حدا الناموسيه وكنخرج في حالاتي، تا كنرجع كنلقاها كلات شويه غير باش تعيش وصافي. انا بنتي حاسه بها كيف القصده بلا روح. الله بوحدو اللي عالم بحالتها وهو اللي عالم شنو بيها. قالت له خليتوها هكا خالتي؟ قالت له ويلي على بنتي على نخليها هكا. قالت لي راه ما خليت بها حتى شي طبيب، ديتها للمدينه ما خليت فين جريت بها وباقي حالها هو حالها. وهي تقول لي الصباح نقول لك خالتي واحد الهضره وما عرفتش واش تقبليها مني ولا لا. قالت لها مولات الفيلا قولي يا بنيتي صباح انا كنسمعك. قالت لها صباح راه كاين واحد الفقي كاين غير هنا في الفيلاج ما بعيدش علينا كيقولوا ليه الفقي سلام، راه دقته ما كطيحش الارض. راه فايته انا كنت متبعه معاه، هو فعلا ما تزوجتش ولكن جاب الله التيسير بانني وليت كنخرج وتا انا راه كنت مكتئبه، وليت كنشوف الناس وبالدليل انا خدامه معكم وليت تنهضر، يعني كاين تحسن اللي كبير. قالت لها انا غادي نوريه لك فين كاين، الا بغيتي دي بنتك ديها لعندو وجربي حظك ما غتخسري والو. قالت لها مولات الفيلا لا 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 انا ما كنامنش بديك طريقه الشوافات والفقهاء وهذا غير نصابه وغير غادي يكرفصوني وغيديو ليا رزقي ويعذبوا ليا بنتي، لا لا خاطيني انا هذاك الطريق. قالت لها صباح انا متفقه معك كاينين نصابه وما اكثرهم، ولكن انا هذا اللي كنقول لك عليه انا مجربه، يعني انا راه حالتي كانت صعيبه وما كنتش انا كنهضر ولا نخرج ولا غير مكتئبه وساده عليا، ولكن هنا قدامك كتشوفيني كندوي معاك. بقات كتقنعها. قالت لها انت ما غتخسري حتى حاجه، الفلوس مسك عليك الله، بنتك ها هي قدامك غتديها وتجيبيها انت، جربي وديري غير النيه وان شاء الله يكون الخير. المهم بقات كتضغط عليها وفي الاخير السيده وافقات. قالت لها واخا ان شاء الله حددوا الوقت اللي غيمشيو هي وياها. قالت لها انا غنديك وتشوفيه بعينك وغندخلوا عنده. فعلا مشات هي وياها وما داتش بنتها المريضه، مشات غير الام وصباح. دخلوا عند الفقي عاودوا ليه شنو كاين. قالت له ها بنتي شنو طاري لها. قال لي دابا انا ما نقدر نقول لك حتى شي حاجه لانني ضروري خاصني نشوف البنت باش نعرف شنو بها. قال لها دابا خليني تتفوت الاذان ديال العشاء وعطيني العنوان وانا راه غادي نجي عندكم ونشوف البنت. هي قالت له بلا ما تشقي راسك الفقي، انا غادي نجي عندك مور العشاء انا وباباها بالطوموبيل نهزوك ونديوك حتى الفيلا وتشوف البنت. قال لهم صافي وعليه. فعلا وصل وقت العشاء ادى الاذان، موراها هزات الطوموبيل هي وراجلها ومشاو عند الفقي وفعلا جابوه للفيلا. دخلوا على بنتهم، حط يدو على راسها، بقى كذلك تيعزم شي تخربيق شي حاجه تيقولها، تيهز ليها الخط وديك الطقوس ديالهم الشيطانيه، كيرش عليها شيمه شي تخربيق. المهم اللي سالا قال لهم انا غنجيكم الصراحه، قال لهم بنتكم حالتها صعيبه. قال لي انا ما فهمتش علاش خليتو بنتكم توصلت لهاد الحاله، علاش ما جبتوهاش ليا في الاول كان داكشي خفيف. قالوا لي السي الفقي حنا راه ما كناش كنعرفوك، راه غير دلونا عليك شي ناس باش جينا عندك. قال لهم دابا خليتوها فات عليها الفوت، دابا حالتها صعيبه بزاف وبنتكم راه راكبها الجل العاشق من الدرجه الخطيره، داك الواعر اللي ما كيبغيش يخرج، ولكن انا ان شاء الله غنقدر عليه وغادي نخرجوه ان شاء الله. قال لي ما عرفتوا شنو غديروا دابا، غادي نكتب لكم واحد النوع ديال البخور اللي في الحقيقه هما غاليين بزاف كيجيو من الهند، غادي نكتبهم لكم وتشريهم توجدوهم ليا ونبدا الخدمه معها ان شاء الله. هنا والدين البنيته شافوا في بعضياتهم قالوا حنا منين غنجيبوا هاد البخور وكيفاش غادي نديروا نعرفوهم، واش ممكن الفقي انت تصرف حنا نعطيوك الفلوس وانت جيب هادشي ما غنعرفوش حسن منك. قال لي واخا ماشي مشكل، غير هو راه كيما قلت لكم هاد البخور كيكونوا غاليين. قالوا ليه ماشي مشكل اللي حسبتي علينا هو هذاك. قال لهم لا انا راه ما كناخذ حتى شي حاجه، انا راه ما كندي حتى ريال، هادشي كنديرو لا في سبيل الله، انا هادشي بركه خلاوها لي جدودي كننفع بها عباد الله. قالوا لي بشحال الثمن ديال هاد البخور؟ قال لهم 2.5 مليون. فعلا ما قالوش لا، عطاوه ديك 2.5 مليون وزادوه عليها شي بركه من الفوق. خدا هو ديك 2.5 مليون حق البخور وداك الباقي ردوا ليهم. هادشي راه قلت لكم كنديروا الله في سبيل الله. قالوا ليه لا الفقيه غتاخذ اتعاب ديالك وهادي وانت تستاهل، وهذا هو يحلف وما يحلفوا في الاخر حشم حنا راسو وخداهم. قال لهم دابا انا غنمشي نتقدى هاد السلعه هادي ومن هنا واحد 4 ايام ولا 5 ايام غادي نرجع ان شاء الله باش نبدا الخدمه مع البنت. قالوا ليه ان شاء الله. مشى الفقيه فعلا غبر ديك 4 ايام ولا رجع.
جا دخل للدار، جاب معاه واحد المجمر، جاب شي بخور في شي قفيفه. اول ما دخل الفيلا زند واحد المجمر ورمى فيهم كمشه ديال البخور وطلق ليا الدخاخن وبدا كيتسارى بداك المجمر في الفيلا كلها. المهم ما خلات حتى شي بلاصه في الفيلا ما دارش بها. رجع عندهم قال لهم الى جانب داكشي اللي في بنتكم راه عندكم واحد العمل اللي مدفون هنايا في الفيلا، وهذا المعامل حارسوا واحد الجن اللي مارد وصعيب، خاصني ندير معاكم حصص. راه ماشي المشكل كاين غير في البنت، راه شي حاجه مدفونه عندكم هنا في الفيلا. الوالدين البنت قالوا ليه دير اللي بغيتي وحنا معاك، غير المهم تكون شي نتيجه. فعلا طلع عند البنت، بدا كيرمي عليها شي بخور وتيرمي عليها شي ماء وشي تخربيق وتشربها شي حاجه، حصه اليوم حصه غدا حصه بعدو لمده 15 يوم، وهو كيجي كل نهار كيقرا عليها قلي هذوك الانواع ديال البخور في الغرفه ديالها كامله. هنا من بعد ما دازت 15 يوم وبالقدره الالهيه، انا كنقول بالقدره الالهيه، ان ديك البنت سبحان الله تشافات. واحد الصباح من ايامات الله تحلت الباب ديال بيتها وخرجت بنت وحده اخرى نشيطه كلها حيويه كلها حياه، رجعت احسن من اللي كانت في الاول. البنت غير فرحانه وناشطه وكتضحك وكتنقز، خرجت فطرت معاهم، ضحكت مع والديها، باست باباها باست ماماها، بغات تفطر، يعني النفسيه ديالها مفتوحه على الحياه. والديها بقاو غير كيشوفوا في بعضياتهم وفرحوا واحد الفرحه ما نعاودش ليكم. قالوا اللهم لك الحمد بنتنا تشافات. عيطوا للفقي قالوا ليه شنو وقع شنو وقع شنو وقع، قال لهم ايوا الحمد لله حنا راه غير سبب والكمال الله وديروا غير النيه والحمد لله قدرت نخرج منها الجيل العاشق وما بقى فيها والو. دابا المشكل اللي بقى هو داكشي اللي مدفون لكم في الفيلا وداك الاعمال اللي كاينين في الفيلا. راه واخا بنتكم شفتوها تشافات، هذاك الجيل اللي حارس داكشي اللي مدفون عندكم راه غيبقى دائما يفتعل لكم في المشاكل وفي الصداع وعمركم ما غادي تعيشوا مرتاحين. ويقدر داك الجيل العاشق اللي كان في بنتكم خرج منها يدخل في شي واحد فيكم وغتعيشوا غير في الصداع وغتوليو كارهين هاد الفيلا واموركم غادي ترجع غير اللور لور لور. قالوا ليه ايوا الفقي دابا شنو المعمول؟ قال لهم ما تخافوا والو، ما غيكون غير الخير ان شاء الله. دابا نتوما ما عليكم غير تعطيوني شي بركه ديال الفلوس، غادي نشري واحد البخور اللي ما كاينينش هنا في المغرب وكيكونوا شويه طالعين في الثمن، وكذلك غادي نشريو جوج ديال يعني جوج عتارس كحلين وجوج دجاجات كحلين. ايها الفقي شحال هادشي غيتقام؟ قال لهم البخور غيتقاموا واحد 8 حتى ل 10 ديال المليون. غادي يزيدوا عليهم الثمن باش غنشريو العتارس والدجاج، والثمن باش نخلص الفقهاء صحابي اللي غادي يجيو يعزموا معايا ويعاونوني. انا ما غنتخلصش منكم، انا عطيوني غير فلوس ديال هادشي، ولكن الدراري صحابي الفقهاء خلصوهم. هي شحال المجموعه السي الفقي؟ وغتجيكم ديك 16 مليون 18 مليون. قالوا له ماشي مشكل نعطيوك 18 مليون، اراك غير الشغل يتقضى. قال لهم باقا حاجه اخرى. قالوا لي شنو هي الفقي؟ قال لهم ضروري ضروري خاصكم تخويو ليا الفيلا واحد اليومين ولا 3 ايام. علاش الفقي؟ باش ملي نكون كنعزم ولا مشى تخرج داك الجيل المارد ولا الجيل العاشق اللي كان في بنتكم ما يادي حتى شي واحد فيكم، راه غير للسلامه ديالكم. حنا غادي نديروا الطقس ديالنا ونخرجوا داكشي ونقيو الدار وما تبقى فيها حتى شي حاجه، غتجيو تلقاوها ان شاء الله ما فيها والو، تعيشوا مرتاحين. قالوا ليه ماشي مشكل. صافي دار معاهم الوقت، قال لهم نهار التاريخ الفلان الفلاني غادي نجي، خاصني ما نلقاكمش في الدار. قالوا ليه وعليه. هنايا الراجل كان شويه نوعا ما يعني في واحد الحركه دارها زوين، واحد الحاجه دارها زوينه. قال لي عطيني الفوتوكوبي ديال لاكارت، ربما لا احتاجيتك ولا شي حاجه ولا هذا نقدر نتواصل معاك نوصل لك. الفقي تا هو ما فكرش، عطاه الفوتوكوبي ديال لاكارت، كان باغي هو يشد غير ديك 18 مليون. المهم شد الفلوس، عطاوه الساروس ديال الفيلا، قالوا له نهار التاريخ الفلان فلاني راه غتجي ما غتلقاناش، حنا راه غنمشيو قبل. قال لي مو عليه، ركب في الموطور ديالو الفقي بواحد جلابته بواحد الحيط الشيطان واصله ليه حتى لتحت، مشى في حالاته. هنايا مولات الفيلا عيطات للصباح، قالت لها عافاك اجي عاونيني في الشوانط نعمر شي حوايج، راه حنا غادي نخويو الفيلا واحد اليومين ولا 3 ايام، وراه حتى نتيا سيري لداركم تدوز واحد 3 ايام ولا 4 ايام عاد ولي اجي رجعي. قالت لها واخا. صباح طلعت للفوقي ديال الفيلا، غادا لجيت بيت البنت باش تدخل تجمع حوايجها، وهي يلاه قربت للبيت ديال البنت وهي تسمعها كتهضر. بقات كتصنت صباح، سمعتها كتهضر في التليفون، وهي تكتشف صباح السبب الحقيقي اللي خلى البنت عاشت ديك شهر ونص ولا شهرين
وهي في حاله اكتئاب. شنو سمعتها كتقول في التليفون؟ راه والله خليتيني يا صلاح يا حتى نصفيها لراسي، انا راه بسبابك دخلت في حاله اكتئاب بشهرين وانا ما قدرش نعيش، راه ما نقدرش نعيش بلا بيك، رانا كنموت عليك، رانا فكرت انني نصفيها لراسي وما بقات حلات ليا لا دنيا لا حتى شي حاجه من بعد ما تخاصمتي معايا وبلوكيتيني في الواتساب وفي الفيس وفي كل شيء. صباح بقات غير حله فما عرفت السبب علاش البنت كانت في حاله اكتئاب. البنت بنت 16 عام يلاه مراهقه، اللي صاحبها تفارق معاها دارت ديك الحاله في راسها وتسمات في الجيل العاشق ما الجيل العاشق. صباح ما قدراتش تقول هذا الشيء للام ديال البنت، خافت من المشاكل، خافت، قالت اللهم نسكت وندخل سوق راسي وانا ماشي شغلي، امور العائله بيناتهم ما تدخلش فيها. سكتات ما قالت الام والو. المهم جمعت معها حوايج والشوانط، صباح مشات بحالها لدارهم والاخرين هزوا بنتهم ومشاو عندهم دار اخرى في مدينه اخرى، خلاو الفيلا خاويه. داز ديك النهار يومين جا الفقيه هو وصحابو الفقهاء، دخلوا على اساس باش يدخلوا الفيلا يرقيوها ويحصنوها. المهم داز ديك 3 ايام اللي كان داير معاهم الفقيه، امالي الفيلا رجعوا في حالاتهم. مع الحله ديال باب الفيلا حلوها كيلقاو غير الله والضص، الفيلا كتصفر، كرسي هو الاخر ما فيهاش. بقات كضرب على فخادها، طلعات كتجري لبيتها، عندهم واحد الكوفر حاطينه في بيت النعاس، لقاتو كله محلول بالشينيور، لا فلوس لا ذهب. الذهب كان عندها بخير الله، الناس راه لاباس عليهم. الفلوس كانت تقريبا علين 40 مليون اللي كانت في داك الكوفر. بقات كتغوت كتقول الفقي طلع حريمي شفار سرقنا منو الله تشمتنا دارها بينا ويلي على المسخوط. بقات كتغوت، ناضت هي وراجلها مشاو تيجريو عند البوليس. دخلوا عند البوليس، السلام عليكم. وعليكم السلام، مالكم ياك لاباس؟ قالوا له حنا ها شنو طرا لينا وها شنو وها شنو وها شنو. عاودوا ليه من طقطق حتى السلام عليكم، وقالوا له راه حنا شاكين في ان المساعده ديالنا صباح راه حتى هي معاه لانها هي اللي عرفتنا به. مشاو تيطيروا جابوا صباح اعتقلوها، دخلوها كيبداو معاها التحقيق. قالوا ليها انت وحده من دوك العصابه ديال الفقي. قالت لهم الله يا ربي على هذا الباطل، اش من فقي واش من عصابه؟ انا ما كنعرف لا عصابه ما كنعرف الفقي. الفقي معرفتي به سطحيه بحالي بحال الناس كاع اللي سولتيهم تيقول لكم الفقي سلام راه ساكن في الفيلاج. انا ما عارفه عليه حتى شي حاجه ولا عندي علاقه بالعصابه ولا حتى شي حاجه. المهم بقاو محتفظين بها. قال الفيلا قالوا البوليس راه حنا عارفين انه فين كيسكن لان راه السبق مشاو عنده باش جابوه لعند بنتهم. مشاو معاهم البوليس، وصلوا لديك البلاصه فين كان الفقي ساكن، كيلقاو الدار مسدوده، الدار ماشي ديالو غير كان كاريها. قالوا المول الدار ها شنو حلها ليهم. كيدخلوا كيلقاو لا حوايجو لا حتى شي حاجه، السيد بات ما صبح. لقاو غير شي تخربيق تما ملاوح، شي ميكات وشي بخور وشي تعاويد وشي شمع وشي تخربيق بداكشي ديال الفقهاء. اما حوايجو المسائل اللي تبين بانه ساكن تما ما كاينش، لقاوه بات ما صبح. قالوا المول فيلا واش عندك شي حاجه اللي توصلنا بيه؟ وهذه هو يتفكر نهار اللي خدا من عنده الفوتوكوبي ديال لاكارت. قال لهم عندي. خداو منه الفوتوكوبي ديال لاكارت، لقاو العنوان فيه، داك العنوان ماشي ديال داك الفيلاج كاع ولا ديك المدينه، ديال مدينه اخرى في سوس. مشاو رجال الدرك، عفوا انا قبيله قلت لكم البوليس ولكن لا، هما هذا الفيلاج تابع للدرك الملكي، لان ملي كتكون خارج المدينه راه كيكونوا تابعه الدواوير تابعين للدرك الملكي، كنستسمح. المهم مشاو لذاك العنوان في منطقه سوس اللي عندهم، وصلوا العنوان ديال المقر ديالو، دقوا خرجوا ليه والديه، قالوا ليه السلام عليكم. وعليكم السلام، واش ولدكم هنا؟ قالوا ليه لا، ولدنا راه 5 سنين هادي باش خرج من هذا الفيلاج وما عارفين عليه حتى شي حاجه وما عارفينوش فين مشى. هو ولدنا فعلا وكان ساكن معنا ولكن دابا ما عارفينوش اصلا فين كاين. صافي قلبوا عليه سولوا عليه ما لقاوهش تما نهائيا ورجعوا بحالهم. وربي ملي كيبغي يبين الحق، رجال الدرك ديال واحد الفيلاج في منطقه ازيلال كيدخل عندهم واحد الراجل شانق على واحد الفقي، مدخلو هكا جارو كيقول لهم اسيادي هذا راه دمرني في صحتي، رانا سمعت بان مرتي كتمشي عند شي فقي
ما فقي وكتعطيني شي عشوب. ودابا مشيت عنده فين ساكن، لقيت مرتي عنده، مرتي هربات بالحق ترجع وغنتفاهم معاها، وهو سيدي شنقت عليه وجبته هنا، راه دمر ليا صحتي، كيعطيها شي عشوب وكتوكلهم ليا. شدوا داك الفقي سميت موك سميت با، جلسوا طاباو هكا، بداو كيطابيو المعلومات في البيسي، هو يخرج ليهم بان السيد ديجا روشيرشي. قالوا لي اجي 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 انت اللي محيح، انت منوض دابا البلباله والصداع، وانت اصلا راك روشيرشي. شنو درتي؟ رجال الدارك ديال ازيلال داروا تناسق مع رجال الدارك ديال فين كاين يعني فين ديجا مقيدين به دوك مالي الفيلا. عيطوا لمالي الفيلا واجهوهم، واش هذا هو الفقي؟ قالوا ليه هو هذا، هو هذا الفقي اللي ضحك علينا. قالوا ليه جلس جلس دابا وعاود لينا شنو واقع. قاتل كور قال لهم انا ما تنعرفوش، انا ما تنعرفهمش، فين عمري شفتهم، وانا ما داير حتى شي حاجه، وحاطين عليا الباطل. بقى كيخرج في عينيه. قالوا ليه دابا جلس الارض وعاود لينا شنو كاين. هنا رجال دارك بقاو كيخلعوا فيه، قالوا ليه والله تا غتهزها بوحدك، ومشيتي في واحد المؤبد وحياتك غادي تغرق حباسات. المهم بقاو كيخلعوا فيه كيخلعوا فيه، وشاف تعيا ويقول لهم هذا الله انا غنقول لكم كل شيء ويدي فوق راسي. فعلا حنايا مكونين عصابه، انا ودوك صحابي كنسرقوا العيالات سيدي، كنديروا راسنا فقها وكنصبوا عليهم. يا ما دينا الذهب للعيالات، يا ما قرينا عليهم السماوي، يا ما سرقنا ديور. راه انا كندير راسي فقي وكنختار غير الفيلاجات اللي كيكونوا في العربيات وكنمشي ليهم، كنضرب ضربتي هنا وملي كنضربها صحيحه كنخوي داك الفيلاج وكنمشي لفيلاج اخر. وهذا الفيلاج هادو ديال هاد الناس راه انا كنت كنصب فيه، وملي جاب الله هاد الهميزه هادي ديال هاد الفيلا هادي داير مع صحابي عندهم كاميو، كنقول لهم نهار اللي غنلقى الضربه صحيحه غنعيط عليكم في الوقت تجيو. وفعلا جاو حطوا الكاميو دخلوا كشطوا ديك الفيلا كلها. وكلكم انا زوينين كتعرفوا الاثاث اللي كيكون في الفيلل كيكون يعني شي حاجه اللي مهما فيلا راه كيكونوا ماليها لاباس عليهم، حتى الاثاث كيكون باهي الثمن. دينا سيدي كلشي خويناها ما خلينا حتى شي حاجه. طلعنا فرعنا داك الكوفر فور، خدينا الذهب خدينا الفلوس ومشينا في حالتنا، خوينا الفيلاج كامل. قالوا لي عرفتي اش غدير دابا؟ غادي تعيط لصحابك وغدير ليهم كامين، غتقول لهم راه انا لقيت واحد الضربه صحيحه، لان صحابو مازال ما عرفوش راه تعتقل. غدير ليهم كامين وتعيط لهم تقول لهم لقيت واحد الضربه، غتجيبوا الكاميو وتعطيهم العنوان الفلاني. داكشي اللي دار الفقي، عيط لصحابو قال لهم لقيت لكم واحد الضربه صحيحه، دار معاهم الوقت. فعلا جاو وهما يدوروا بهم الجدارميه كاملين واعتقلوهم وجابوهم لعندهم. اراك واحد الحاجه غادي توقع، ملي جابوهم كاملين وواجهوهم كاملين وكانت معاهم حتى الصباح. الصباح شكون غتشوف واحد من ضمن دوك العصابه، هو اللي لا عقلتو معايا، هو اللي في الاول جا دق عليها وبغى يخطبها ولا غبر ما رجعش. قالت له ماشي انت اللي جيتي خطبتيني؟ بقى حاني راسو. البوليس قالوا ليه شنو قضيه هتجي خطبتيني؟ الفقي قال لهم راه انا اللي صيفطته، قلت ليه سير عندها دير راسك خطبتيها غير باش اننا نسمعوا بان في داك الدوار عندي البركه ديالي، وانا اللي قلت له سير دق عليها قول لي راه غادي ناخذها باش الناس تثق فينا كثر وكثر. شو الحرايم استغفر الله عليه قاد مخطط لكل شيء، ولكن ربي كبير جمعهم كاملين. الحاجه الوحيده اللي داروها زوينه هو انهم برئوا الخدامه، قالوا لهم هذه راه ما كنعرفوهاش وما معناش نهائيا. خرجت صباح براءه، المراه ما رجع ليها لا ذهب لا فلوس. الذهب مشى تباع، باعوه في مارشي نوار، يعني ما عارفينش حتى لمن باعوه. الذهب مشى ما قدرش تحصل عليه، الفلوس مشاو وهما دازوا المحاكمه. تحكموا كاملين لا الفقي ولا صحابه ب15 العام ديال الحبس. ايوا هذه هي نتيجه النصب والاحتيال والدعاوي اللي كيديو من عباد الله اللي كشطوهم ونصبوا عليهم. ما يدوم غير المعقول الناس زوينين. وها علاش كنقول لكم ما تيقوش الناس اللي كيمشيو للفقهاء وكيمشيو لعند الشوافات. راجعوا نفسكم. راه ما يدوم غير المعقول. اللي بغى شي حاجه يطلبها من الله. ما كاين لا رجال الله ولا هذا ولي صالح ولا هذه تتشوف الفال ولا هذه شوافه. راكو كان الخوخ يداوي كون داوا راسو. غا هذاك البلاصه اللي كيكونوا جالسين فيها الشوافات اولا مثلا الفقهاء، شوفوا غير كون كان هو تيدير الخير للناس وكيبيض الساعد ويجيب ليهم ويغني هذا ويدير لهذا، يديروا الراسو اللي هو جالس عايش في وسط العفن وسط الخنز. اعزكم الله. كاينه ولا ما كايناش؟
اذا بنادم كيتعمى والايمان كيكون ضعيف، ولا اله الا الله محمد رسول الله. هادو هما شله امور اللي قلت لكم في بدايه الفيديو، هو انكم ما تثيقوش. ماشي اي مراه جات عندك قالت لك لا تنعرف الفقيه الفلان فلاني يلا نديك ليه وتمشي تسمعي ليها وتتبعيها، وعاوشي شويه. انا ما كنعممش، لان لغه التعميم لغه الجهلاء. انا كنخاطب دوك الناس اللي الايمان ديالهم ضعيف وعقليتهم على قدهم، والريح اللي جا كيديهم. اللي قالت ليها يلاه معايا نوريك واحد الفقيه، كتلبس جلابتها وكتزيد مع الطريق. وعاو شويه، حضروا الايمان، الله يجازيكم بخير. واللي دارها لينا الله راه هي اللي كاينه، وربي ما كيكتب علينا غير مكاتب الخير. وحتى لا عطانا ربي شي حاجه اللي خايبه وما كضرنا وما كتعجبناش، راه عطاها لينا الله. علاش؟ باش كيختبر الايمان ديالنا، كيختبر الصبر ديالنا، كيختبرنا في بزاف ديال الامور. وهذه هي الحياه، مره زوينه ومره خايبه، وما يدوم غير وجه الله. الناس زوينين، قضيتنا وصلت النهايه ديالها. كنضرب لكم موعد ان شاء الله في قضيه جديده وفيديو جديد. كنتمنى ما تبخلوش عليا بلايكاتكم والبارطاج، كنبغيكم وكنموت عليكم. خليوا لي رايكم في التعاليق، كيهمني نقراهم، راه كنقرا تعليق. الله يكبر بكم. كنبغيكم وكنموت عليكم، والسلام عليكم.